في حمام عمومي براس الحارة، دبري حالك تحت انزلي. لك يا اخي مشان الله مشان الله، الله يوفقك، والله ما بطول بس شوي. ما بتطولي؟ فوتي، رح خلي الباب مفتوح، فوتي. اطلعي بقى. من في عندك هون؟ سيدي ما عندي حدا، في وحدة تواليت. من في هون؟ لك شو؟ مين مربطها هيك؟ سيدي والله مو أنا. بدفع مليون ولا بحلل لك القصة. شو مليون؟ بدفع لك مليون، بدفع لك. لا يا سيدي لا، ما حدا ما حدا ربطني، بس أنا كنت عم ربط السجادة قام لف علي الحبل. أنا عملت بأصلي وأنت عملتي بأصلك.